هذه سيارة الجيش راح نضبطها ان شاء الله الحين. تعال تعال. هذه سيارة الجيش صارت عكس السير، هذا اللي بايقها. دير بالك دير بالك دير بالك، اهم شيء الناس، اهم شيء العوائل، اهم شيء العالم لا يتاذون. اي لا يتاذى، لا يتاذى، لا يتاذى. خل حلو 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 حلو، راح تكسر راح تكسر. خله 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 بس لا تخلي لا تخلي لا تخلي، ما راح اخلي ما راح اخلي لا تخلي. لا تطيع لا تطيع لا تطيع لا تطيع، روح تكسر. طف كيف؟ طف طف، لا تطيع لا تطيع كيف؟ لا تطيع. هذا الحين مستهتر، ان شاء الله راح نصيده. بخصوص داعم الدولية حاليا، داعم 4 سيارات انتشار. اكبس حتى صالح شو اسوي؟ هذا بايق سيارة الجيش ومستهتر دعم كذا سيارة. حاليا بخصوص دعم الملك فهد.